دوك نفهمكم واش صرا في اسافي. دوك نحكي لكم، بردت الحاله، دوك نحكي لكم واش صرا في اسافي. حبوا يسرقوا ال bâche تاع l'USMA، وعبالك تاع من Alger Offender. عبالك Alger Offender في الجزائر كامل يخافوا منهم. Groupe هذا عباك وحده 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 وحده، واللي عباك ما تامنش عقلك. عباهم الشعار تاعهم zéro drama. عباك كيما ما يسيبوش واش يديروا هاك تشوف كيما يديروا، يونطرينيو وحدهم، فايدر وحدهم، ما تامنش عقلك. Alger Offender في الجزائر ما كاش اللي يخلط فيهم. Alors là انت راح تسرق له ال bâche تاعو، اسرى لي صرا ومناوشات، والدنيا كانت مشحونه. وعلى بالك الناس اللي تعرف الاولترا تفهم واش راني نهضر. الناس زعما واحد هكا ما يفهمش واش راني نحكي لك، les ultras كيف يخمو. Alger Offender ما كاش اللي يخلط فيهم في Alger ولا في الجزائر complet. Déjà وحدهم يريحوا وحدهم، هما المدافع الاول تاع l'équipe. عباك تشوفهم الاخرين، الدنيا قاع تخاف منهم. عمي ما تامنش عقلك.